لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كتتمة لدرس المتطابقات العامة، كنا قد أنجزنا المثالين السابقين. الآن سوف نحاول أن نتمم مع المثال الثالث آه، للتعلم أكثر وللاستفادة إن شاء الله. إذا بالنسبة للعملية ج تساوي أ زائد واحد الكل أس 2 زائد 2 ناقص جذر 3 أ عامل ل2 أ زائد 2 زائد 2 ناقص جذر 3 أ الكل أس 2. إذا دائما فاش تكون عندنا هذه العملية، أي عملية، خاصنا أولا نحاولوا كيفاش نكتبوها على شكل متطابقات هامة، سواء المتطابقة الهامة الأولى أو الثانية أو الثالثة. إذا غادي نشوفوا هذه العملية وغادي نشوفوا كيفاش نقدروا نكتبوها على شكل متطابقة الهامة. إذا إلا خدينا مثلا أ زائد واحد هي مثلا هي أ كبيرة، وخدينا جوج ناقص جذر 3 أ هي بي، فغادي نحصلوا على المتطابقة الهامة الأولى اللي هي أ أس 2 زائد جوج أ بي زائد بي أس 2. إذا اللي غادي نعوضوها في هذا المثال هنايا، إذا غتعطيني هي أ زائد بي الكل أس 2، وغادي نعوض أ بأ زائد واحد، أ صغيرة زائد واحد، ونعوض بي ب 2 ناقص جذر أ جذر 3 أ. إذا وهكا غادي نعوض أ بالقيمة ديالها اللي هي أ زائد واحد، وغادي نعوض بي بالقيمة ديالها اللي هي جوج ناقص جذر 3 أ. غادي نحيد الأقواس وغادي نحصل في الأخير على أ زائد واحد زائد 2 ناقص جذر 3 أ. غادي نجمع واحد زائد واحد تعطيني 3، وغادي تخرج لي العملية بهذا الشكل هذا: أ زائد 3 ناقص جذر 3 أ الكل أس 2. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. إذن بالنسبة للمثال الثاني h، إذا h تساوي x أس 2 ناقص 3x زائد 2. حتى هي غادي نحاولوا أننا نكتبوها على شكل متطابقة هامة. إذا كتساوي لي هي x أس 2 ناقص، هنايا قسمت على جوج وضربت في جوج، يعني ما درت حتى شي حاجة، ناقص جوج مضروبة في 3 على جوج x زائد 2. إذا غادي نحاول نكتبها على شكل هذه المتطابقة الهامة: أ أس 2 ناقص جوج أ بي زائد بي أس 2. إذا غادي نحاول نزيد واحد الطرف ونقص نفس داك الطرف. إذا هنا زدت 3 على 2 الكل أس 2، ونقصت 3 على 2 الكل أس 2، بحال إلا ما درت حتى شي حاجة. بقات لي العملية كتساوي هاد العملية هنا. إذا إكس أس 2 ناقص جوج مضروبة في 3 على جوج إكس زائد 3 على 2 الكل أس 2 ناقص 3 على 2 الكل أس 2 زائد 2. إذا إلا خديت هادو اللي دورت عليهم غادي يعطيني هاد المتطابقة الهامة الثانية. إذا غادي تعطيني هي إكس ناقص 3 على 2 الكل أس 2، هي المتطابقة الهامة الثانية، ناقص 3 على 2 الكل أس 2 هي 9 على 4 زائد 2. إذا ناقص 9 على 4 زائد 2 تعطيني هي 1 على 4. إذا هاد 1 على 4 غادي نكتبها على شكل أس. إذا غادي تعطيني هي إكس ناقص 3 على 2 الكل أس 2 ناقص 1 على 2. 1 على 2 أس 2 هي 1 على 4. إذا وهنا خرجت في هذه المتطابقة الهامة الثالثة اللي هي أ أس 2 ناقص بي أس 2. إذا تعطيني هي إكس ناقص 3 على 2 ناقص 1 على 2 عامل لإكس ناقص 3 على 2 زائد 1 على 2، هي أ ناقص بي عامل لأ زائد بي. وفي الأخير غادي تخرج لي هي، غادي نحيد الأقواس وغادي نقوم بهاد عمليات ديال توحيد ديال الجمع، الطرح هنايا، وهنا عمليات ديال الجمع ديال الأعداد الكسرية، وغادي نحصل في الأخير على إكس ناقص 2 عامل لإكس ناقص 1. بهذه الطريقة هذه أنني كتبتهم على شكل متطابقات الهامة اللي ساعدتني على تعميل وإنجاز هذا المثال. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. والمثال الأخير E يساوي x أس 4 زائد 1. إذا هذه x أس 4 نقدر نكتبها على شكل x أس 2 الكل أس 2، هي 2 في 2 هي 4 زائد 1. إذا وهنايا زدت زائد جوج x أس 2 ونقصتها، زدت هاد الطرف جوج x أس 2 ونقصت جوج x أس 2. إذا بحال إلا ما درت والو. إذا هاد الشيء هذا كيساوي لي هذا كيساوي لي هذا. إذا غادي نحاول نكتبها على شكل المتطابقة الهامة الثالث. إذا أ أس 2 ناقص بي أس 2. إذا شنو غادي ندير هنايا؟ إذا إكس أس 2 الكل أس 2 ناقص 2 إكس أس 2 في 1 زائد 1 أس 2 ناقص جوج إكس أس 2. إذا هاني إلا خديت هذا
وهذا غادي يعطيني هذه المتطابقة الهامة، المتطابقة الهامة الأولى. إذا هي إكس أس 2 أنا نديرها هي وهاد واحد هي هذه. إذا أنا حصلت على إكس أس 2 زائد واحد على كل أس 2 هي إكس أس 2 أس 2 زائد جوج إكس أس 2 في واحد زائد واحد أس 2. غادي يبقى لي هاد ناقص جوج إكس أس 2. إذا هنا كتبتها على شكل متطابقة الهامة الأولى. إذا تساوي لي هي إكس أس 2 زائد واحد على كل أس 2 ناقص هذه غادي نكتبها. إذا جذر جوج أس 2 هي 2. إذا هاني درتها هنايا. إذا هي جذر جوج إكس على كل أس 2. إلى حيدت هاد الأقواس، إذا غادي تعطيني هي جوج إكس أس 2. إذا غادي تساوي لي هنايا شنو غادي ندير؟ إذا ها هي عندي على شكل أ أس 2 ناقص ب أس 2 المتطابقة الثالثة اللي قلت لكم. إذا شنو غادي تعطيني هنايا؟ إذا إكس أس 2 زائد واحد ناقص جذر 2 إكس عامل لإكس أس 2 زائد واحد زائد جذر جوج إكس. إذا أ أس 2 ناقص ب أس 2 اللي قلنا هي كتساوي لي هي أ ناقص ب عامل لي أ زائد ب. ها أ ناقص ب عامل لي أ زائد ب. إذا غادي تساوي لي في الأخير هي إكس أس 2 ناقص جذر جوج إكس زائد واحد عامل لإكس أس 2 زائد جذر جوج إكس زائد واحد. وهكا نكونوا انتهينا من الجزء الثاني من درس المتطابقات الهامة. كنتمنى أنه يكون فادكم. واللي عنده شي تساؤل أو شي غموض في شي عملية يكتبها لي في التعليقات، وغادي نحاول إن شاء الله نزيد نبسط أكثر. وشكرا.